عمي الكاظم الله يساعدك، اذا كل مرة تجي للنجف تقطع حكي وتلعب بالوادم لعب، لا تجي بعد، ما اريدك تجي بعد للنجف، زين؟